ما بقول لك يا خواجه فرانسوا، عاوز ايه ما حبيبي؟ تيجي الله يبارك لك تتجسس على شعبي وقول لي بيعملوا ايه وليك الحلاوه. مش انت خير اجناد الارض حبيبي؟ انت هيعمل تجسسات. هو انت بتصدق خواجه؟ ده انا لولا المرشدين وان الشعب بيبلغ على بعض كان زمان السجون بتاعتي كلها دلوقتي فاضيه. انا عايزك تيجي كده بالعده الحلوه بتاعتك ورجالتك وترسيني على الليله اللي بعيد عن عيني. بس انا هاخد فلوس كتير حبيبي، معلش مش عارف اتكلم عشان البتاع لا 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 ما تقلقش، هظبطك وبالزياده كمان. هو انا يعني هدفع حاجه من جيبي؟ والشعب بتاع انت موافق على كده؟ شعب مين؟ شعب مين يا خواجه؟ الشعوب بتاعتنا يا بابا زي البت البنوت اللي كان بيجي لها عريس زمان، طالما ولي امرها قال موافق يبقى هي ملهاش راي. يعني انت عاوز تراقب مين؟ الشعب. طب والمعلومات اللي انت تاخدها من انا انت تقتل بيها مين؟ الشعب برضه. طب واللي يدفع الحساب بتاع انا مين؟ برضه الشعب. الله، ايه الشعب اللذيذ ده؟ ما تجيب خطه حبيبي. لا انت هتبص لي في لقمه عيش يا خواجه ولا ايه؟ بمناسبه العيش، صح عندكم حته اغنيه اسمها عيشه بحبها قوي. كومسي جنكزيستيك ريباسيا كوتيدوم كومسي عيشه غندو سافا. يلا بينا حبيبي سافا سافا. طب يلا لا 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 لا. إنه في يوم 13 سبتمبر سنة 2015 كان في 16 سايح مكسيكي معاهم مرشد سياحي من شركة ويندوز اوف ايجيبت والمخبر شعبان كحراسة من الداخلية، وسواقين طالعين باربع عربيات تويوتا لاند كروزر دفع رباعي كانوا متأجرين من شركة صحارى ايجيبت. كانوا في طريقهم إلى الواحات البحرية في صحراء مصر الغربية، حيث الرمال السوداء بقى وجبال الكريستال والصحراء الجيرية البيضاء وسحر الطبيعة وكده. ولكنهم حوالي الساعة 3 العصر يا مولانا جاعوا كده، فوقفوا عشان يطلعوا الاكل وياكلوا لهم لقمه وبعدها يكملوا. وما هي الا لحظات يا مؤمن، واذا بطيارات F-16 واباتشي طخ ديش بوم تفرم الفوق بعربياته فيموت 12 منهم 8 مكسيك و4 مصريين، ده غير اصابه 10 تانيين باصابات تعجيزيه. قديمه يا مولانا قديمه، وثقلك افلست خلاص وعمال تعيد وتزيد في القديم. اتقل يا عم الناس، جاي لك انا اهو. طلعت وزاره السياحه بتاعتنا وقتها وقالت لك ان السياح هم اللي غلطانين لانهم دخلوا منطقه محظوره بدون تصريح. راحوا الناس مطلعين لهم التصريح وقالوا لهم اتفضلوا ادي التصريح اهو. راحت الداخليه بتاعتنا مطلعه بيان وقالت معلش اصلهم اتقتلوا بالخطا واحنا كنا بنحسبهم ارهابيين. فراحوا الناس قالوا لهم حضرتك احنا اتدربنا باباتشي وF-16، يعني ده شغل جيش مش شرطه، انتوا ايه دخلكم؟ راحت وزاره الخارجيه قالت لك معلش والله اصل كان في شويه ارهابيين كده في المنطقه وما كانش صح يعني ان السياح دول يروحوا هناك وقتها. فالسياح قالوا لهم الله طب لما هو ما يصحش انتوا اديتونا تصاريح ليه؟ انتوا فين الجيش بتاعكم اللي ضربنا وضربنا ليه؟ هو ما بيتكلمش ليه؟ كل تصريحاتكم دي باللغه تشربوا ميتها، احنا عاوزين تصريح الجيش. ولكن حضرتك ومع صوت صرصور الحقل كان المتحدث العسكري بتاعنا بعافيه حبتين، واذ بعدها بسنه واحده تلاقي الخبر ده في الصحف العالميه ومالوش حضرتك اي وجود في الصحف المصريه. مصر دفعت 420 الف دولار كتعويضات دفعه اولى، ولسه كمان دفعتين بما يعادل 1.5 مليون دولار للمكسيكيين اللي ماتوا، يعني حضرتك حوالي 22 مليون جنيه مصري. اما بقى حضرتك لو سألتني عن الاربعة المصريين فلا حول ولا قوة الا بالله، وانا لله وانا اليه راجعون، ولله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده بمقدار، وكلنا هنموت ومحدش واخد منها حاجة. طب ايه لازمة الحكاية دي دلوقتي يا عبودة؟ ايه اللي فكرك بيها يعني يا عم؟ الكوكب يا عصام، الكوكب يا حبيبي هو اللي فكرك. وكالات الانباء العالمية حضرتك اليومين اللي فاتوا بينما حضرتك مشغول مع خناقة حمو بيكا مع هاني شاكر ومستقبل شواحة المهني بعد حرمانه من الغناء وحرمان جمهوره من صوته الملائكي. السيدات والسادة، وبينما أنتم تشاهدون هذه الحلقة فهناك فضيحة فرنسية مصرية للأسف الشديد هتتنشر النهاردة على القناة التانية الفرنسية بعد العرض ده بحوالي 4 ساعات، يعني حوالي الساعة 12 بتوقيت القاهرة. فضيحة حضرتك طازة لسه، بطلها عسكر مصر اللي جابوا مرتزقة من فرنسا سنة 2015 كشفتها منظمة ديسكلوز او بالعربي اكشف، واللي عرضت حضرتك من يومين مئات الوثائق ومئات الصور اللي هحطها لك في المصادر واللي انت شايفها قدامك دلوقتي، واللي بتكلمك بكل صراحة عن دمنا الرخيص، ومش بس رخيص، لا ده انت تقدر تقول ان هو حرفيا ببلاش. Un avion de l'armée égyptienne survole le désert.
Quelques minutes plus tard, il frappe un pick-up conduit par des civils. Une exécution arbitraire dont l'État français s'est rendu complice. Disclose a obtenu des centaines de documents secrets issus du plus haut sommet de l'État. Notes de l'Élysée, de la direction du renseignement militaire, du ministère des Armées. Cette fuite sans précédent révèle les dérives d'une opération de renseignement clandestine en Égypte. Nom de code, Sirli. طيب مبدئيا كده كلنا فاكرين صفقة الرافال الفرنسية اللي السيسي اشتراها في 2015 واللي طلع المعيز وقتها يهللوا ويقولوا يا سلام على القيادة الحكيمة. اهي الصفقة دي بقى حضرتك كانت تمن لحاجة تانية خالص. تمن ايه يا مولانا؟ ما تجيب من الاخر وتخلص، بطل جو الاثارة والمتعة والسسبنس بتاعك يا عم توم كروز. كلنا يا عم الناس عارفين ان السيسي حكم الدنيا بحجة وحيدة الا وهي مكافحة الارهاب. ادوني تفويض وامر لمكافحة الارهاب المحتمل. دول قالوا لي يا نحكمكم يا نقتلكم، يا ريتني كنت انا يا شيخ، اللي هيقرب منها هشيله من على وش الارض شيل. وتصفيق عميق بقى من داخل الزرائب الاعلاميه. فاحنا عشان نتم الليله هنجيب طيارات ماشي، هنعمل طوارئ اوكي، هنشغل نشيد وطني ونجري الدم في العروق تمام، بس فين الانتصار هنا؟ طالما حضرتك مفيش جثث ولا بيانات من المتحدث العسكري تقول ان قواتكم الباسله قضت على تشكيل او خليه، يبقى فين الرجاله؟ البواسل بتوعنا فين وبيعملوا ايه؟ فين الشغل يا جدعان؟ وكان الحل في الصوره دي حضرتك. السيسي لما عزم وزير الدفاع الفرنسي لودريون وعمل له تورتايه وعليها صورته في القصر اللي هو ورثه عن باباه، وبعدها اخده كده في حته على جنبه وقعد معاه واتفقوا على التالي ذكر. حسب الوثائق حضرتك اللي هتشوفها كمان ساعه على التلفزيون الرسمي الفرنسي النهارده واللي هحطها لك في المصادر، حسب الوثائق دي بقى حضرتك ان اللي كان مفهمنا ان هو انتصر على الارهاب كان كذاب رسمي فهمي نظري. السيسي حضرتك وقتها كان اتفق مع الفرنسيين في مهمة سرية وغير رسمية، وحط لي تحت غير رسمية دي 30 خط. حسب التسريبات في 10 عملاء فرنسيين دخلوا الدنيا وتابعين لشركة التجسس الفرنسية CAE Aviation، ودخل بعدهم على طول طيارات مارلين مارك 3، ومهمتهم كانت تفريغ المكالمات والتجسس والتقاط الصور المنطقة من نهر النيل إلى حدود ليبيا حوالي 700 ألف كيلو بالطيارات اياها، ومع اجرام الفرنسيين اللي كلنا عارفينه، الا انهم لما كانوا بيمشطوا ما كانوش بيلاقوا اي تهديدات ارهابيه ولا يحزنون، فما كانوش بيبعتوا اي تقارير. الضابط المصري بقى اللي قاعد مستني اي اتصال منهم ما لقاش اي حاجه، فقال لهم ايه يا رجاله طمنونا عليكم، فين الشغل؟ ما بعتوش حاجه ليه؟ قالوا له مفيش حبيبي، كلها تحركات عاديه ومفيش اي حاجه مريبه يعني. قال لهم لا انتوا فهمتونا غلط، انتوا حضرتكم تدونا احداثيات اي حركه بتحصل هناك واحنا بقى اللي هنحدد ايه اللي مريب وايه اللي مش مريب. الفرنسيين قالوا له بس كده قربة الخمار مطرح ما يقول الخمار، وقعدوا يبعتوا لهم بقى اي عربيه معديه على اي بني ادم يشوفوا حراره جسمه على الشاشه على اي حركه وسكنه يا مولانا. وقعد لي من اول الحلقه تقول لي فضيحه ومش فضيحه، فين الام الفضيحه هنا؟ انا مش فاهم. لا ما هي الفضيحه بقى حضرتك واللي هتشوفها على التلفزيون الفرنسي النهارده ان جيشك المحترم كان بياخد البيانات من الفرنسيين ويطلع ينفذ على الابرياء واي حد معدي في هذه المنطقه ضربات جويه، ويحرق في هؤلاء البني ادمين ويدمر ممتلكاتهم، ويصور بقى بعدها وينشر على صفحه المتحدث العسكري ان قواتكم الجامده اخر 30 حاجه رصدت ونفذت واستطاعت، فحاصرت وناورت وقتلت هؤلاء الارهابيين الشياطين تنفيذا للقصاص وحفاظا على امن المواطنين. انت بتقول ايه يا عبوده؟ يا عم قول كلام يخش الدماغ يا عم، ما تخلينيش اقفل منك بقى. جيشنا اللي بيحمينا هيقتلنا احنا؟ طب ليه وعشان خاطر مين؟ للاسف يا عصام ده اللي العالم النهارده هيشوفه على القناه دي، والكلام حضرتك هيكون بالوثائق والصور المسربه، وده هيكون بينما انت قاعد حضرتك بتتفرج على الاستاذ عمرو اديب وحواره المثمر بين الاستاذ حسن شاكوش وعبد الباسط حموده. طب وانت عرفت منين يعني يا مولانا قبل ما هم يذيعوا على كلامك اللي انت بتقوله ده؟ مخاوي انت يعني
يعني ولا من موقع ديسكلوز الرسمي على النت يا عم الناس، واللي اخدت منه رويترز والاناضول واسوشيتد بريس وكل وكالات الانباء العالميه، واللي انا حاطته لك تاني حاجه في المصادر تحت. لا معلش اديني الموقع يابا اشوف اني بعيني عشان اني مش بصدق اعداء الوطن. ما هي دي الفضيحه التانيه يا عم الناس، حاكم النهارده الفضايح للركب بعيد عنك. العسكر بقى بتوعك بفكرهم الستيني المحدود، اول ما طلعت الفضيحه من يومين راحوا حاجبين الموقع في ام الدنيا وعاملين له بلوك، ولكن الفرنسيين ما سابوهمش في حالهم. اريانا الصحفيه الفرنسيه فضحتهم برضو على صفحتها ونشرت الكلام ده. قال يعني هي كده ماتت خلاص ومحدش هيعرف، امال انا بعمل ايه هنا؟ يلا لله ثم للتاريخ. عمليه سيرلي بدات في 15 يوليو سنه 2015 مع زياره لودريون وزير الدفاع الفرنسي وكريستوف جومارت رئيس الاستخبارات الفرنسيه، وكان وقتها رئيس فرنسا المجرم فرانسوا اولاند اللي كان بيرحب بمجرم مصر في قصر الإليزيه. وما كان هذا الترحيب الا لان مجرم مصر هيشيل من فلوس المصريين ويحط في خزنه المجرم بتاع الفرنسيين. ما هو مفيش حاجه لله وللوطن. وزير الدفاع بقى وزير الاستخبارات الفرنسي قابلوا مين هنا؟ قابلوا صدقي صبحي كان وزير الدفاع المصري وقتها. وبعد هذا اللقاء جه الفريق وطلع على قاعده مرسى مطروح الجويه وادار منها كل العمليات، وهذه صوره المارلين مارك 3 في قلب قاعده مرسى مطروح الجويه. وبتاريخ 20 ابريل سنه 2016 بعت فريق سيرلي اللي موجود في مصر تقرير للمخابرات الفرنسيه العسكريه، وهتلاقوه منشور النهارده في الفضيحه. بيقول ايه بقى؟ بيقول لهم خلي بالكم يا جماعه، العسكر اللي احنا بنساعدهم في مصر دول لا بيحاربوا ارهاب ولا نيله، انهم بيضربوا اي شيء متحرك في منطقه خاليه تماما من الارهاب. والله ده كلام الفرنسيين. وده حضرتك تقرير تاني في 28 سبتمبر سنه 2016 بيقولوا فيه ان هم عرضوا خدماتهم على المصريين ان هم ينقلوا عملياتهم الى سيناء، واللي النظام بيقول لحد النهارده ان هي مليانه ارهاب عشان يحسوا يعني ان هم بيشتغلوا وليهم لازمه وكده. ولكن النظام المصري رفض تماما علشان يستفرد باهالي سيناء الابرياء هناك ويدبح فيهم برضو زي ما بيدبح هنا، حيث الكاميرات في سيناء ممنوعه. يعني انت عايز تقول يا مولانا ان انت عامل الحلقه دي عشان ال 12 مكسيكي اللي ماتوا من 2015؟ 12 مين يا زعيم الاغلبيه؟ موت المكسيكيين حضرتك هو اللي فضح الضرب العشوائي علشان المصريين ما بيتعدوش، لكن مش هم القصد خالص، ده كان انترو بس عشان تفهمني انا عايز اقول ايه. حسب التقارير وحسب متحدث الرئاسه المصريه رسميا في الفتره دي حضرتك اتدمرت فيها اكتر من 10,000 سياره ومات اكتر من 40,000 بني ادم، كلهم حضرتك اتصوروا على انهم ارهابيين، وكانت كل صورهم انتصار للعسكر على الارهاب اللي مش موجود اساسا. انتوا متخيلين رقم 40,000 ده؟ تقارير ديسكلوز بتقول ان هم ما بين سياح او عمال او سواقين غلابه او على اسوأ الاعتبارات مهربين من اللي بيهربوا كراتين السجاير ومستحضرات التجميل. طيب يا مولانا يعني طلع فيهم مهربين اهو، عايزنا نطبطب عليهم يعني؟ المهرب ده يا عم الناس يا بيتخالف يا بتتصادر بضاعته او يتحبس له حتى 6 شهور ولا سنه، مش بياخد صاروخ يفلقه نصين. وبعدين ده انا بقول لك ممكن يكون يعني فيهم واحد كده ولا كده مهربين، والسياح المكسيكان خير دليل. طب عايزين مثال تاني؟ فاكرين المهندس احمد الفقي اللي كان شغال على طريق الواحات البحريه، واللي لما الميه بتاعتهم خلصت اخد 2 عمال في سياره وطلع علشان يجيب ميه من اقرب بير يقابلوه، والكلام ده حضرتك كان يوم 5 يوليو سنه 2017. فاكرين ايه اللي حصل فيهم ساعتها ولا نسيتوا؟ مهندس اهو ما شاء الله وشغال في مشروعات الدوله. طب دي حضرتك بقى صوره العربيه بتاعتهم بعد ما اخدوا صاروخ راسي من جنودنا البواسل وحرقوا قلب عياله عليه عادي، هو والعمال اللي كانوا معاه، واتفحموا في نفس العربيه ومحدش دفع ساعتها لعيالهم زي ما دفعوا للمكسيكان. خد من ده كتير بقى ولا يتسع المجال لذكرهم، واحط لك اللي اقدر عليه في المصادر، وشوف انت بقى لو عندك وقت رخصة دم المصري لو كان قدام عينيك. لفت نظري يوم ما المهندس المصري ده مات تعليق من شاب مصري بيقول يعني فيها ايه لما يروحوا 2 3 فدا مصر؟ هو الجيش لما ضربه مش كان بيمشر؟ وده من كتر الارهابيين اللي صنعوهم الاخوان واعداء البلد. عاش الرئيس عبد الفتاح السيسي فده شباب مصر كلنا تحت رجليه بس، وهو يفضل عشان يحارب الارهاب. صاحب الحساب ده حضرتك مصري، في حين ان الفضح العمليه كلها واحد فرنسي لا من بلده ولا من دمه ولا من دينه، ولكن ضميره صحي الراجل وما استحملش الاجرام اللي شافه وقرر يسيح لهم كلهم. اما محمد ده بقى حضرتك ففي منه كتير قوي، هتشوفهم النهارده بعد الفضيحه ما تتنشر وهو
وهم بيبرروا بيستفوا للعسكر ورقهم ويفرطوا عادي في لحمهم ودمهم ويحملون أوزارا ليست لهم. بعد ما وصل ماكرون للحكم راحت له تقارير عن عملية سيرلي والإجرام اللي بيحصل فيها، وقبل ما يفتحوا تحقيق هناك راح السيسي دخل بأوردر عاوز طيارات رافال تاني، لا ومعاها كمان عاوز حاملة طائرات وشوية شخاليل ولعب كده. فكانت ايه النتيجة؟ يتقفل حضرتك الملف، واحلى دعوة بعدها للسيسي لزيارة فرنسا، ويروح في 5 ديسمبر سنة 2020 يوم ما قال خطاب العيون المصرية والأوروبية اللي أذهل بيه أوروبا والعالم. فاكرين المفروض انكم انتوا لا ترون فقط بعيونكم الأوروبية، نحن لا نراكم بعيوننا المصرية، نحن نراكم بعيوننا الأوروبية، فأنتم كمان مطالبين بأنكم ترون بعيوننا يعني ترون بعيونكم المصرية. شوفوا مصر مش بعيون أوروبية. أو ديكتاتور العيون المخبول ده بقى صاحب السمعة السيئة يتكرم بعد هذه الخطبة اللي ما تتقالش غير في العباسية بوسام جوقة الشرف الفرنسي، أعلى تكريم رسمي في فرنسا لأحلى زبون سوق عمال يحول لنا في فلوس شعب، واللي مش لاقي ياكل وعمال يحطها في خزنتنا. وطالما محمد يا حبيبي واصحابه راضيين، احنا هنوجع راسنا ليه؟ لحد بقى حضرتك ما جت ديسكلوز وفضحت عملية سيرلي، وكل ده اتسرب حضرتك وهيتعرض النهارده وهتشوفه على القناة التانية الفرنسية. ولعلمك ان ماكرون نفسه مش هيقدر يمنعه، لانه هناك في دولة ديمقراطية الشعب فيها هو صاحب الكلمة. الخلاصة حضرتك ان مفيش ارخص من دمك، وان الفضيحة هتمر وتعدي زيها زي كل الفضايح اللي قبلها، وان الحلقة دي اتعملت للتاريخ ولتوثيق المعلومة، وان اللي استعان بالصهاينة في شرقها والفرنسيس في غربها لا ليه في الرصد حضرتك ولا العمليات ولا ليه في الفنيات. كل خبراته مش هتلاقيها غير في القتل وضرب النار وبس. وان عملية سيرلي هي خيانة عظمى وجريمة حرب لا تسقط بالتقادم. سيرلي رغم اسمها الشيك الا ان الدم اللي مليها يغرق بلد. يعني الدكر اللي كان واقف يقول لك سرت والجفرة خط احمر، فرنسا ساعتها هي اللي كانت جوه بتحميله هو حدود. يعني عملية الواحات ومحمد الحايس اللي صدعونا بيهم وببطولاتها في الاختيار، فرنسا حضرتك طلعت هي اللي جابتهم مش جنودنا البواسل. والله. ويعني الغرب لا يهمه دمك ولا مين اللي بيحكمك طالما مصالحهم ماشيه وخزنتهم عمران. يعني حضرتك من الاخر لو مش هتستحمى وتنظف من جوه مفيش حد هيجي من بره ينظف. رحمه الله على اللي اتغدر بيهم واللي اتصوروا واتشهر بيهم واتشوهت سمعتهم واتحط جنبهم سلاح وتصوروا. ربنا يلطف بالارامل والايتام والبيوت اللي خربت، وينتقم المولى سبحانه وتعالى من كل اللي خطط وباشر ونفذ وأيد. اللهم آمين. وبس كده يا مؤمن. السلام عليكم. عسكروا نيمون اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له. عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له، عسكرينا مسكينوا له عسكرونا وعسكروا له. نيمون اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له. عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له.